بتاريخ 26/7/2025 أقدم مجهولون على اقتحام مختبرات BNP بزوق مصباح أدونيس بهدف السرقة. السرقة صارت عند الساعة 4 صباحا. أقدم المجهولين شابين على خلع الباب الرئيسي للمختبر بواسطة آلات حادة، ودخلوا بالخلع على المختبر. تم رصدهم بكاميرات المختبر الداخلية. قاموا بخلع الخزائن والجوارير يلي بتحوي على مصاري، واخذوا كل المصاري الكاش الموجودة بقلب المختبر. هدفهم الأساسي كان سرقة المال من دون أي أذى لأي معدات طبية موجودة داخل المختبر. فالعملية صارت تقريبا بشي ساعة، ساعة وربع، صباح ال 26 الشهر، فجر 26 الشهر، وأسفرت عن خسائر مادية، بال money، بال cash، بالمصاري الكاش. ما أخذوا شيء تاني أبدا، كل اللي أخذوه هو مصاري كاش. نحن بنتمنى أكيد من يلي بيعرف عن هالناس، عن هالوجوه، أي شيء، إنه يفيدنا بصورة مباشرة أو غير مباشرة نقدر نعرف نوصل له. وشكرا.